السلام البنات، كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غادي نقدم لكم التقليه للدواره ديال الحولي. عندنا هنايا التقليه على حساب كل واحد القياس ديالو. عندنا هنايا بصله واحدة محكوكه، كنحكوها في الحكاكه الرقيقه. عندنا هنايا قزبر ومعدنوس مقطع. عندنا ربعة الفصوص ديال الثومه اللي كنكونوا حكيناهم تما في الحكاكه الرقيقه. عندنا ورقة ديال سيدنا موسى وحده. صافي، دابا غنبداو نديرو في العطريه. عندنا معلقه صغيرة ديال الفلفل الاحمر، عندنا راس ديال معلقه صغيرة ديال سكينجبير، عندنا معلقه صغيرة ديال الخرقوم عرق، عندنا راس معلقه ديال الابزار، عندنا معلقه ديال القزبر يابس مطحون. عندنا راس معلقه صغيرة ديال الملحة، الملحة على حسب الذوق. عندنا هنايا معلقه كبيرة ديال مطيشه الحك، ما عندناش مطيشه الحك نديرو مطيشه عادية نحكوها في حكاكه رقيقه. عندنا هنا جوج معالق ديال الزيت، ما كنكثروش ليدام. ما كنقليوها ما والو، كنخلطو كلشي. هنا غنزيدو الزيتون، نزيدو الزيتون البلدي اللي كنكونو مصاوبينه في الدار. هنايا غادي نزيدو الماء القياس اللي غطيب لينا فيه. صافي، كنسدو عليها وكنديوها فوق البوطه كطيب، كنحسبوا ليها ساعة وكنطفيو عليها. هنايا التقليه ديالنا بعد ما طابت لينا ها هي وجدات. نخليو الكوكوط شوية تنفس. ها هي بعد ما طابت كنخليوها حتى كتنشف من الماء. صافي، غادي نقدموها. هنايا عندنا البصله غنديروها فوق منها، بصله مشلضه. عندنا جوج بصلات صغار كنشلضوهم رقاق وكنديروهم من الفوق. هادشي اختياري، الا ما بغيتوش ما ديروش، هي كتجي زوينة فيها. بصله خضراء كنشلضوها رقيقه وكنديروها فوق منها. صافي، وكنرافقوها بشليضه وخبيز ديال الدار. بصحتكم وراحتكم. نتمنى التقليه ديال اليوم تكون نال الاعجاب ديالكم. ما تنساوش الاشتراك في القناة. شكرا على المشاهدة، شكرا على الدعم ديالكم، شكرا على الكومونتيرات الزوينة اللي كتخليو ليا، كنشكركم بزاف.